السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ صحتكم مزيانه؟ اموركم هانيه؟ امهاتي، خواتاتي الغاليات على قلبي، صحاباتي، متتبعاتي الراقيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو اختكم ابتسام مع فيديو جديد. نبداوه بالصلاة والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات فيديو زوين بزاف، كله طاقة، كله حماس، يفوج عليك الا كنتي في الغربة، كنتي قنطانه، كنتي مقلقة، تشوفي اختك ابتسام وتفاجئي بحال شي سلسلة، ياك اختي؟ بحال شي سلسلة تفرجي فيا وتفاجئي ان شاء الله يا ربي. الله يفاجئ يا ربي على كل وحده، الله يفاجئ عليكم كاملين البنات، الله يريح قلبكم والله يريح قلبي حتى انا ويفاجئ علينا كاملين. راه اختي اللي ما عنده القليل عنده الكثير، غير الواحد يدوز نهيرو بطاقة ايجابية زوينة، يدوز نهارو فرحان، يفرح بالنعم اللي عنده. الحمد لله ربي مغرقنا في النعم ديالو، الحمد لله ونشكروه. مجرد انه الانسان كيصبح بصحته مزيانه، كيقدر يوقف، كيقدر يتمشى، كيقدر ياكل، كيقدر يهضر، كيقدر يلعب مع وليداته، كيقدر يعني هادو في حد ذاتهم راه اكبر النعم. فالحمد لله نحاولوا نبروفيتيو من داكشي اللي عندنا، نحاولوا ندوزو نفرحوا بداكشي اللي عندنا وندوزو الحاجة الايجابية اكثر واكثر. انا ما نكذبش عليكم البنات، وصلت لواحد القناعة في حياتي، هو انني ما نتسنى حتى شي واحد يفرحني، نفرح راسي براسي، نخلق السعادة غير في وسط دويرتي. الحمد لله والشكر لله. كنحاول دائما كي كتشوفوا معايا في الفيديوهات ندير اجواء مع وليداتي، كي كنقولوا من لا شيء نديروا شيء. اول حاجة بعدا اللي كتفرحني هو الفطور. كيعجبني اختي نبرع راسي في خباركم، كنفيق انا وكنخليهم كاملين ناعسين. عرفتوا علاش؟ حيت هاد اللقطة هادي، هاد اللحظة بالضبط هي اللي كنستمتع فيها براسي. كنتخيل راسي راني بوحديتي، راه ما تابعني زعما حتى شي مسؤولية، كانت كالمه، كنرتاح. انا في الصباح البنات من النوع اللي ما كيعجبنيش نهضر، عرفتوا راه ما نهضرش معاك الصباح حتى نشرب القهوة ديالي. المهم البنات درت قهوة، قليت شوية ديال البيض، داك البسكوي البنات انا راه كيعجبنا بزاف، وانا بالخصوص كيجيبوا بدر زعما على حسابي حيت كيعجبني بزاف مع قهوة. ايوا اختي والامهات المرضعات الخبار في راسكم، كيصبح فينا الهمري. سبحان الله، شوفي شوفي الشتي تبارك الله ما شاء الله. البارح طاح. تبارك الله يا ربي، سبحان الله على قد زوينة هاد الشتي وهاد الربيع، سبحان الله شحال كتعجبني. تبارك الله يا ربي تعطيها على قد النفس يا ربي. شوفوا شوفوا هما بداو كيتغرسوا هذا. الطبيعة بنتي هادي راه زوينة، الخضروات وكلشي. الحمد لله الحمد لله، ربي كبير ربي كبير والله. الحمد لله يا رب، اللهم صيبا نافعا ياك. عندك التليفون. الله يا ربي يا اختي على مفاجئة كتفاجئ لي نفسي انا في الشتا. واي البنات احسن شعور واجمل احساس عندي في العالم، عرفتوا راه بحال ديتيني لشي دولة ولا ما عرفت شنو هو البنات، تكون الشتا كطيح ونتحشى انا في شي كويشه وندير التلفازه ونتصنت على ديك طق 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 وناكل اختي الزريعه ولا شي حاجة، شي مكسرة ولا شي حاجة، المهم ونتفرج في شي فيلم. واي البنات كنحماق يا اختي على هذا الجو. ايوا ولكن اختي تابعني الغدا دابا، ماشي الليل، الا طاحت في الليل ندير هاد اللقطة هادي. دابا النهار البنات، النهار خديت هنايا غادي ندير دجاج تهيس، دجاج محمر بالفريت، وغندير زعلوكه، وغندير شنو غندير، واو الخيار محكوك. انا صراحة انا بغيت الدجاج بالفريت، بدر بغا زعلوك والخيار. ايوا اختي غنديروا الاذواق. المهم انا الدجاج صراحة الله ما كنتش معوله نديرها، كون خليت داك النهار دجاجه، واصلا داك النهار بدر الدجاج اللي جاب لي نقيته كبير كبير، يعني فوق 3 كيلو صافي، فيه 2 كيلو و900 وشي وحدين فيهم 3 كيلو واه وشي حاجة. المهم كبارين صافي. داكشي باش قلت غادي نقطعتهم، وما كنتش زعما معوله كون نقتلو جاب لي شي دجاجه صغيرة، معليش هكا كيجي زوين. المهم البنات شرملتو على حقو وطريقو، درت له القزبر معدنوس الثومه الحامض مصير، غير واحد الربع حامضه مصيره. الدريه راكم عارفين الخرقوم وسكينجبير والابزار، ودرت واحد نص معلقه ديال السمن، ودرت البنات واحد الطامة ديال الزعفران على حساب اللون وصافي. واخا الخرقوم عندي زوين صراحة، بغيت نزيد داك الطامة. ايوا صافي اختي، وغنخليه يشرب شرموله. البنات غادي تشرمل. المهم انا راه غير فطرت شرملتو. شفتوا البنات، راه دابا 9:30، هي هذيك واحد الساعتين نخليه يشرب حيت دغيا غادي يطيب. شوفوا يدي كرجعت بالزعفران. شوفوا البنات، انا هذاك الزعفران كنديرو على حساب اللون وصافي، واخا الخرقوم عندي زعما زوين، ولكن باش كيزيد واحد الاضافة صافي. غادي ندوز من الكوزينه، راه عندي مجموعة عطا الله، راه كانت كيلو. غادي ندوز نجمع شوية هاد الروينه. البنات بزاف باش سولتوني على هاد العباية هادي، نزيد نوريها لكم. هادي البنات عرفتو خصني بحال هادو للتصوير، غادي ناخذ شي 5 ولا 6 باش نبقى في الالوان باش نبقى نصور. عجبتني البنات، عرفتو انا التصوير راكم عارفين اختي كنبغي نلبس لباس هكا، وهذا اللباس شوفوا راه مريح مريح لواحد الدرجة كثيرة. شوفوا البنات، شفتوا راه كتجي عريضة. هذه البنات من عند عباية ستيل اللي déjà كن partager معاكم من عندهم، راه بالشال ديالها صيفطوها لي، غير الشال ديالها تسات ما كيسميتو، انا ما كنعرفش شفتوها بزاف، كيشبكه بحال كيبين، فهمتوا؟ هو فيه التحتاني ديالو فيه هذا اللوين هذا، وكنديرها مع الشيله. المهم انا هذه الصراحة commandيتها على حساب التصوير وصافي للدار، مريحه وعريضه، هانتوما شوفوا فضفاضة. والشال كنديروها البنات انا هكا باش كنرتاح في التصوير. ايوا صافي هذا ما كان. المهم هانتوما دوزو معايا ان شاء الله نجمعوا شوية، يلا معايا. صافي غنردي كل حاجة لبلاصتها، غير داكشي اللي شرملت به الدجاج وصافي، داك السمان وديك الحامض وديك كامل، اصلا راني كنت مخدمه la vaisselle. ايوا صافي اختي، المهم كل حاجة كي قلت لكم ترجع لبلاصتها باش نوجدوا الغديوه عاوتاني على بكري. راكم عارفين اختي الغدا راه خاصو كاع على ال maximum 1:30 يتغدى الواحد باش اختي ترتاحي شوية مور الغدا. من الصباح كامل الجرا راني جمعت البنات البيوت، دوزت الجفاف. المهم راكم عارفين كل نهار كن partager معكم حاجة وصافي. وانا البنات كنركز على الكوزينة تكون نقية، كنركز. شوف الليل ما عنديش مشكل بحال هكا ال séjour الا بقات فيه مثلا اللعاب ولا الروينه ولا شي حاجة ماشي مشكل، ولكن الكوزينة خاصك ضروري تصبحيها نقية باش كتلقاي فين ديري الفطور، فين تحركي. وتخيلي تنوضي تصبحي على ديك الماعن ديال الليل والمرض المرض. شوفي الليل ديما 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 زيدي ساعة، كاع ساعة غتكفيك تجمعي روينتك، زيدي ساعة جمعي الروينه ديالك، جمعي الميعنات، غسليهم، دوزي شفيف، حلي السريجم تنفس، تخرج داك الريحة الطياب، تصبحي اختي في كوزينه نقية. كتبداي اختي نهار جديد. شوفوا اوني راه تساله عاد خاصني نمشي نجيبو من الحانوت. هذيك الميعنات خليتهم غير تما في لافابو تنجيب اوني. صافي هنايا غادي ندوز. عرفتوا شنو انا على طبيعة فيا البنات، اول مرة غن partagerها معاكم. دابا راني عاد جابت، راكم شفتوا جابده الدنجال، فلفله، مطيشه ومرقده الدجاج باش غندير الغدا. راه كنسيق قبل، كندير غير داك الطويسه د الماء، زعما ماشي شي تسياق ولا. المهم شفتوها كيكون عندي تفرتيت مثلا الارض دابا تما عطا الله داك المعمول التمر مضروب عليه، غير ماشي جاي هو كيقول لي ماما طوطويا ماما طوطويا، زعما كاطويا، كنعطيها له كيفتت لي في الارض. ايوا صافي عرفتو غنبقى كنصدم وكنعفس داك الشيء. قلت اللهم ندير داك الطويسه د الماء ونجبد بالكراطه نشفت بجفيف. صافي اختي الله يعاون العونات. الدجاج راه خليته شحال ما تشرب مزيان. المهم لقيت باقي عندي الوقت، زدت هنايا ضربتها بواحد الفركه للدوش البنات، عرفتو فركتو بال eau de javel، ما نقول لكمش كيفاش رديتو كيشعل. هنا الماكينة البنات حتى هي راني حكيتها غسلتها حتى هي مزيان، كنغسلها البنات بالحلفه واوني كتخرجي البنات كتشعل. المهم حتى هي راني حكيتها صافي، اعزكم الله حتى الطواليت حكيتو. المهم راكم عارفين الدوش ما كنحكوش كل نهار، ولكن الطواليت الطواليت ماشي كل نهار، الطواليت 4 5 المرات في النهار، باش هكا راكم عارفين كتبقى الريحة نقية في الدار. راكم عارفين مع البرطمات هكا كيكونوا ضيقين، ضروري خاصك تنقي الطواليطات يوميا. ايوا صافي هذا ما كان. المهم انا كيف ما شفتوا عرفتوا خليت وكنخلي البيبان محلولين، غير عطاء الله كنعسو. راني في هذه اللحظة كنت نعستو صافي، غير كنعسو البنات راه كنخلي البيبان محلولين، وباش باش هكا كيدور ال courant d'air، حيتاش عندي انا الطواليت والدوش ما فيهمش السراجم، شفتوهم مبلعين مسدودين. ضروري البنات ما كنخليهم باش هكا كيتنفسوا، ما كتبقاش فيهم ديك الريحة مغموقه. ايوا صافي هذا ما كان. هنا طويت الزربيه البنات وسيقت حتى من هاد الجهة هكا، كررت البنات مزيان وحكيت ب eau de javel. المهم رديت الارض كتلمع، فركت البنات، حكيت حتى لافابو. هادشي كامل راه زعما الصراحة ما كياخذش الوقت، راه دغيا دغيا، غير هنا التصوير راكم عارفين كنبقى نوريكم وصافي. هنا كندير داك الشبيكه فيها les produits ديال الدوش وصافي، داك السطيه الكراطه حتى هي كنديرها تما، وهذاك البانيو ديال الدوش ديال ولدي. صافي هذا ما كان البنات. هنايا حتى هنايا هاد الجهة حكيت هنايا البنات lavabo، هانتوما حكيتو بمستر بي وجافيل وتيد. المهم رديت داكشي كيشعل. صافي اختي كلشي هو هذاك. غادي نمشي عاوتاني دابا للكوزينه صافي باش نبدا في الغدا، نرد الغدا يطيب. المهم راه صراحة الله كي كنقولها لكم كل نهار اختي، راه الفياق بكري بالدهب مشري اختي. عرفتي شحال كتلقاي راسك قضية ديال الحوايج. صافي هاد les produits هادو البنات راهم ديال بيم، كناخذوهم ديال اليدين من بيم، غزالين البنات. هذا ديال الخزامه والاخر ديال الزيتون، فيهم واحد الريحة فنه وزعما كياخذوا مده طويلة، وراه كانوا promotion وقيله ب 15 درهم هاد القرعة الكبيرة كان جاب بادر. انا اعزكم الله تطولت اختي، ضربتها له بفركه البيبان حتى البيبان البنات حكيتهم. المهم كلشي الحمد لله نقيقي ومتول. صافي خليت رويحه زوينة في الدار. ال séjour راني جمعتو، دوزت له aspirateur، بيت النعاس دراويه حتى هو. المهم راه قلت لكم كلشي جمعتو. صافي دابا الدار دقيق يا اختي، غندخل ندير غدايا في خاطر خاطر خاطري. ايوا المهم الحمد لله. المهم انا هاد الجهة هادي هي والكوزينه ضروري خصهم يكونوا كيشعلوا. صافي انا جيت للكوزينه حتى هي راه مجموعة نقية نشفات الارض. ايوا صافي ال tapis البنات انا حتى الليل عاد كنفرشها، ولا مور الغدا فاش كنسالي الروينات الغدا عاد كنطلقها في الارض، حيت كنبقى نزطم عليها وتفرتيت المهم كتوسخ. صافي هنايا رديتها البنات الغدا يطيب. زعلوك راه فايت لي مشاركاه معكم. نقيت داك الدنجال فلفله مطيشه، درت الربيع والثومه اللي بقى من الاول. صافي اختي وغندير الزيت والعطريه فيها التحميره والكمون وسكينجبير والخرقوم. البنات واحد ال commentaire، واحد الاخت قالت لي البارح ابتسام اختي راه حنا غادي راجلها واقيلا جاه انتقال، غادي تجي لتازا. قالت لي كي دايرة المعيشة في تازا. شوفي تازا مدينة زوينة وولافه، تازا ولافه اختي، ومدينة صغيرة، وحتى حنا العيشة زعما على قدنا. كاين اختي البلايص الرخاصين، كاين البلايص الغاليين. الحمد لله هي بالنسبة للمعيشه ديالها زعما مزيانه مزيانه. غير حنا عندنا العقار غالي، فحال دابا هكا الديور الشرا داكشي عندنا العقار طالع بزاف، ولكن بحال هكا الخضرة فحال التقضيه كاينه السويقه كاين الحمد لله زعما مزيانه مزيانه، زعما المعيشة فيها زوينة عادية زعما بحال المدن الاخرين. هذا ما كان ما عرفتش زعما من اش من ناحية. الا كان من ناحية ديال الجو ديالها زوين بزاف. هي منطقة جبلية وجوها طبيعي وفيها اختي الجبال، المهم جو زوين. غير في البرد جامدة وفي الحرارة طايبه. شنو نقول لك اخر بالنسبة للمعيشه كيف قلت لك كيعيش فيها الدرويش اللي عنده اللي ما عندوش. كي قلت لك كاين بلايص الغلا وكاين بلايص ديال الرخا والسكن، يعني حتى هو حنا عندنا قلت لك الشرا العقار غالي وحتى الكرا كاين غالي، ولكن المهم المرافق الاخرى زعما زوينين. هذا ما كان حبيبتي. وبالنسبة للبنات كيف قلت لكم على حساب les commentaires، سمحوا لي بزاف هاد الايامات راه ما كنجاوبكمش على les commentaires، عرفتوا راه ما كنساليش هاد الايامات، هاد بعدا ثلاثة الفيديوهات توالا والله ما كنسالي البنات. صافي كيف ما شفتوا رديت داك الدجاج يطيب، درتو البنات درت له بصيله قدرتو بالميها ودرت له الزيت. صافي العطريه ديك اللي كانت فيه طاب فيها، ومنين البنات طاب درتوه نتحمر في ال air fryer، دهنتو بالزبده. عرفتوا ال air fryer راه ما يمكنش شحال كتنفعني البنات. صافي هنايا هذه هي الغديوه ديالنا، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. اللي قسم الله من الرزيق اختي. المهم هو كيف قلت لك من البساطة، من قناعة شبعه ياك اختي، ومن القليل نديروا الكثير. المهم هنايا صافي حتى تزعلوك. الخيار البنات داك الخيار راه كنحكو في الحكاكه الرقيقة وكندير له السكر. بغيتو ديروا الزعتر زيدوه، زعما بدر ما كيبغيش الزعتر صافي داكشي باش ما كنديروش. صافي اختي اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. غديوه اختي مشبعة وتبارك الله كلينا وشاط الخير والحمد لله والشكر لله. ايوا هذا ما كان اختي. غادي ندوز البنات مور الغدا، غادي نجمع الروينه ديالي ديال الغدا. عرفتوا شنو نقول لكم؟ بدر يا اختي راه كاع ما عجبو الحال، تقلق لي الراجل اختي، غضب الراجل غضب يا اختي البارح ما نقول لكمش اختي. دابا حطيت لكم ال post في الانستغرام وحطيت في اليوتيوب التصويره ديال عطاء الله معانا. ايوا اختي كلكم 99.99 صوتوا على انه كيشبه لي، هو كيقيل عليا في الدار غير يشوفو كيقول لي شتي هاد عندي واحد التصويره غير انا محطوط. عاوتاني يشوفوا دار بالجنب يقول لك شفتي هاد الدورة اللي دار، عندي واحد التصويره عاوتاني غير انا محطوط. كيقيل كيشبهو راسو. كنقول له ودي راه كي كتعيا راسك، ما خلى لي ما قالوا لي زعما هكا المقربين داكشي كيقولوا له راه غير ابتسام. ايوا هو ما بغاش يقتنع. ولكن اختي فاش صافي حكمتوا عليه كلكم حتى في الانستغرام تحاماو عليه كلشي، قالوا راه غير ابتسام. ايوا اختي الراجل تقلق لي وبقى فيه الحال وانا نصالحو اختي بهاد الطاكوس. راكم عارفين اختي المراة الحلاحه غير بات السحاره. ايوا اختي صالحتو بهاد الطاكوس، حيت انا بدر راكم عارفين قصو مع الطاكوس، راه كيحماق عليه، كون يلقاه كل نهار راه ياخدو ياكلو زعما. ايوا صافي اختي هنايا جيت صايبتو في الدار على حقو وطريقو، راه déjà كنشاركو معاكم. درت البنات هاد البانيني عرفتو دوادوكس راه ما يمكنش شحال واعرة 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 لواحد الدرجة. صافي هنا العصير البنات غير خديناه واجد. ايوا صافي الله يخلف الله يجعل البركة. واختي صافي صالحتو وقلت له واشتي وراه ولدي كيشبالي بغيتي تغضب غضب. قال لي صافي راه ما بقى عندي تشك. ايوا هذا ما كان غير هو البنات الا لاحظتوا هو عطاء الله الوجه ديالي ياك، الملامح ديالي كاملين، والراس الدورة د الراس ديال بابا والودنين وداكشي ديال بابا، انا شابه ليه في الوجه. وجهي في الراس د بدر. ايوا هذا ما كان البنات. شكرا لكم بعدا كاملين على les commentaires ديالكم. شكرا. وها اختي جا الوقت انا بارطاجيت معكم زعما عطاء الله. كنت كي كنقول لكم كنت كنتسنى غير الوقت المناسب وصافي. ايوا هذا ما كان البنات. وحد هنا غنسالي معكم الفيديو، شاركت معكم نهاري كامل من الصباح حتى الليل. عرفتوا ال goûter درت لهم اتاي وكاوكاو فقط، حيت كنت غندير لهم الطاكوس ونتوجدوا على بكري باش تعشينا. تهلاو لي فراسكم، تلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه.